نجيك ليك تدخل ديما راهم محمدين هادو بكل كره نديرو لهم لينبوكسينغ داك في الطريق. كاين شي حاجه حيرتني قد هادي ما على باليش شي هي هادي. او بالك ما تقوليش اي لا بوشيت تاع التليفون هادي. ما هاديك وهادي درك مانيش سير لا كان اللي في بالي ولا خاطر اللي في بالي. بون جو فيان داريفي على ميزون بلي كات كولي اللي وصلوني اليوم اترافير لا بوست نديرو لهم لي ديبالاج وما بعد انا شفيهم. بون غروسو مودو هذا واش عندنا كوم دي كولي. عندنا كات كولي نشوفو تراش واش فيهم. نبداو بهذا عندنا ان كاب اكس ال ار الجاك. عندنا الميكروفون مع الفلتر. عندنا un support. عندنا un petit trépied. الفكرة هذه كاملة ستي بريفي باه تجي في كارطون في الباكي تاعها ايتو. مي ما فهمتش على واه بعثهم هكا تما مانيش انا سوا ديزون تاع لا غارونتي وتاع زعما à peu près هكا. زعما هذا ستابيليزاتور باه كي تقيس هكا زعما ما يكونش كاين حس بجوي كبير في نجيو لو دوزيام باكاج تاعنا اللي هو هذا. الدوزيام باكاج تاعنا هو عبارة عن بوب فلتر. هو بوب فلتر معروف نستعملو هنايا باه ميركبلكش الهوا ميركبلكش صوت الزيت. عندنا سيبور تاعو من هنايا. نوصلو دركا لو تروازيام باكاج. الباكاج هذا مالباليش اكزاكتومون واش فيه. سما قادر يكون اندولور تاع الميكرو ولا كاين دي بيل تاني كومونديتهم مباليش لا كان هذا فيه لي بيل ولا فيه اندولور. brand new فونتون باور. ثم هذا لونجينال تاع الميكروفون يوبي فونتون باور 48 فولت. ثم هذا كي تخدم به مع هذا راح ينقص لك لو بروي وراح يعطيك ريزولتا خير بزاف. مفهمتش نحس هذا اللي قاعد يدير في الداخل. مباليش لا كان تخبط في زيت ولا هذا تبرونشيه مع لوحدو فيه الباتري لداخل. نقولو فيه باتري هذا نروحو ليسي تاعو باسكو مادام فيه الحس هذا دونك ابارامون نروحو لاخر باك
كنجي وصلنا هاد الخطرة اللي هو مانيش سيور مي بان لي اون بوشيت تاع هادي لا بوشيت كومونديتها قبل ما نشري التليفون، وصلتني كي قريت بعت التليفون. بوشيت هادي ماي تشويس. Bon, كما كنا نشوفوا مع بعضنا durant le unboxing, le déballage تاع les produits que je viens de recevoir. اليوم que je viens de recevoir des articles tels que un microphone branches, microphone condensateur, معاه le trépied تاعو، وهاد زعما لو سوبور اللي زعما باه ما يتحركش بزاف، زعما شغل ان ستابيليزاتور خفيف. جو فيون اوسي دو ريسيفوار هذا لو بوب فلتر سوا ديزون اللي باه زعما كي تيتيليزي الميكروفون تاعك ما يفوتش باغ اكزومبل الهواء هذاك ثقيل، ولا باغ اكزومبل البزاق ولا الماء اللي كاين في فمك. اوسي عندنا هنايا فونتون باور. فونتون باور هذا يمد تريسيتي للميكروفون كوندونساتور، يخدم على ميكروفون كوندونساتور دوكو بلوس يمد لهم التريسيتي باه يشغل جوري اليمونتيهم، شغل اليمونطاسيون، باه ما يحكموش ما يكونوش دي ميكرو دومبيونس، ما يحكموش باغ اكزومبل لو سون اللي راهو في لونتوراج تما. دونك شغل يكونسونطري غير على اون بتيت ديستانس هكا زعما بعيده شويه للميكرو. دونك باه بيان بور بيان يوتيليزي لو ميكروفون كوندونساتور on doit toujours avoir une alimentation fantôme 48 volts. هاد l'alimentation اللي شريتها فيها باتري داخل، فيها باتري انتيغري كما راكم تشوفوا هنايا. دونك شغل هكا يتشعل هكا يطفي، دونك تشعل تما تقدر حاطين باللي ما تيستيزهاش، مي حاطين باللي تقدر توتيليزيها جوسكا 10 زور، تما شغل جور تشارجيها لا باتري تاعها تحكم 10 زور دوتيليزاسيون. سي هاد البوشيت اللي نسيت عليها خلاص، دونك كومونديتها جو كروا فير نوفمبر باسي 2020، ولحقتني ابري واحد 10 موا هكاك، مبقاش بقى بالك واحد شهر ولا شهرين نوفمبر. مي مليحه سي سيميلار على اللي كانت كيما اللي كانت عندي ديك الحمراء، مي هذه شغل فيها واحد المسكه بالك عاد جديده، مي شغل بريسك كيف زعما سيليكون. هكا نكون وصلنا لنهايه هذا الفيديو. ان اتوندون في لا بروشين فيديو اللي نديرو فيها لو تيست تاع لو ميكروفون ام بي 800 مع لاليمونطاسيون فونتون 48 فولت. نتمنى الشيء اللي شريته يكون نال اعجابكم. تلاقاو في الفيديو الجاي. سلام.